لندن بفترة عيد الميلاد، نهار طويل 12 ساعة من 8 الصبح ل 8 بالليل. شو عملت؟ وين وقفت؟ شو أكلت؟ احضروها معي. فابريك هي بيكري جاي من السويد، عندهم ساوردو بونز، عندهم 3 أنواع، عندهم سينامون، كارداموم يعني هيل، وعلى سافران. عجينة محمرة مزبوط. واو، طعمة الهيل كأنكم عم تشربوا قهوة. سينامون، قرشة السكر من برا، القرفة من جوا. مثل كأنه جورميه سينامون رول، منه كتير فيه هوا من جوا، فيه عجين منيح ملبد على بعضه، بيشبع بيعبي البطن. لازم واحد يجربهم. فابريك. I love London very best. اسمه محل دونات تايم. هيدي المرة مش من السويد، هالمرة من أستراليا. عنده دونات كتير تقيل، حقه $6. المشهور هو لوتس. طعمة الدونات المظبوط، العجينة مقلي أكيد، بس ملبد كتير على بعضه، يعني فيه عجينة كتير. وحدة مثل هيدي وبقعد يومين بلا أكل. رح كفي لجوا، محشي لوتس للآخر. لا، حقه فيه. جود فليفرز، منا طعمته زيت ابدا، وعجينته كتير منيحه، منا شربانه زيت ابدا. دونت طيب، بس تعال العجينه هيك شوي اخف. كريسمس ان لندن، الزينه كتير حلوه، الالوان كتير حلوين، وما في ولا شارع منه مزين، وعم نمشي من شارع لشارع. تشالنج اعمل اكثر من 20,000 فشخه بالنهار. Thank you much, George. Take a little step back, because in order to get your prize, I need you to pull this ring off, okay? Can you do that? There we go, a little bit outside, otherwise people are going to walk through. بتذكر جيت لهون بال 2013 كوفنت جاردن، شيء كتير مهم. نهار خميس كان في ستريت فود ماركت، ومن وراء اجت الانسبيريشن تنعمل سوق الاكل ببيروت بوقتها. كوفنت جاردن شغله كتير اساسيه ومهمه واحد يقف عليها، وهلا في كريسمس ايفنت معمل برمه سريعه يلا لجوا. في احلى من هيك، كب كيك لعيد الميلاد. كب كيك ستوريز بالطابق التحتاني بكوفنت جاردن. بيعطوكم كب كيك مع شوكه وبتاكلوه كانه جاتو. نايس. ريد فيلفت كريم تشيز على الوجه، كتير حبيت الكريم،
منا سويت ابدا ابدا. الكب كيك شوي ناشف. الكب كيك تنفتح الورقه، بينلقط بايدتين، بينقص من النص، بينبرم مثل كانه برجر، بصير عندكم شيء كتير هين، ما بيدق بالمنخار وما بيتل الايدين. Very juicy, very creamy, lightly sweet. Christmas cupcake full of colors. حبيت. What's that for? Chocolate, mate. Do it. Cool. Who raised German sausages بكوفنت جاردن؟ شوي جيرمان على شوي امريكان، منه هيدي السوسيس الالمانيه بنلاقيها على الطريق، محطوط بخبزه مع ساور كراوت. مشكلتها الخبزه كتير مسقعه، كل الانجليزي مسقعين، والصوص كتير قاسي. يعني بعبي البطل وبيسلي نهار احد، بس يعني مش احسن شيء اكله. احد بلندن، كل الناس على الطريق عجقه، كل العالم عم تتمشى، كل العالم عم تظهر، صارت الساعه 11:30 وبلشت الناس كلها عم تاكل وتمشي من شارع لشارع. حظ كتير حلو انه شتي ما فيه، برد كتير بس الاجواء كتير حلوه. ساوث بانك وينتر ماركت، كريسماس ماركت، ستريت فود ماركت، روايح الاكل اللي بتاخد العقل. وساعة فتشت على وين لازم روح انا وعم حضر الحلقه، طلع قدامي محلين سايبين حد بعضهم، جريل تشيز ساندويتش وترافل برجر، رح اعملهم اثنيناتهم. في اروع من هيك. تشيز ساندويتش مثل ما انا بحبه، الجبنه الدايبه، الزبده ماكسيموم، زيت ماكسيموم، تحميصها كتير حلوه من برا، جامبون مع قرصه الماسترد. رائع. اسمهم تيتر توت، شوي مثل البوتيتو بيوري، معمولين بولز فرايد، قرشه طري كتير من جوا، مايونيز على الوجه، جبنه روكفور. بتمشى فيهم بالسوق. فوت.
تخيلوا لحمة غير شكل، بريميوم كواليتي. قرشة البصل، المايونيز اللي فيها ترفل بتاعت الريحة اللازمة والطعم اللازمة، واو. والخبزة اللي كتير خفيفة، عظيم. والجبنة الدايبة بالنص. شغلة كبيرة. مثل الطابة، كتير كبيرة، كتير محشية. هوم ميد نيوتيلا دونات. واو. كتير بيحرز، الشوكولا اللي بقلبه بيعقد. منه معجن، عجينته كتير منيحة، أبيض من جوا، منه شربان زيت. كيف تعرفوا الدونات المنيح؟ ساعة الزيح الأبيض بالنص مزبوط وتقريبا شي نص سنتي، يعني مقلي من برا مقلي من تاني ميل، وبالنص في زيح كتير نظيف. كتير حبيته. هوم ميد ب 2 باوند ونص، يعني تقريبا نص سعر الدونات اللي اكلناه قبل شوي. كتير حلوة أجواء عيد، كل العالم مبسوطة، عم تضحك، عم تاكل، عم تشرب تحت الشجر، والشمس كمان كتير حلوة. ميري كريسمس. وانتوا عم تتمشوا على الطريق، في كتير ناس بتعمل شوز، بتوقفوا بتتفرجوا عليهم، بتصورون. كتير حلوة أجواء نهار الأحد، خاصة وقت العيد الميلاد. If you don't clap, I will kill you. Yeah, go. I saw three ships come sailing in on Christmas Day. On Christmas Day, I saw three ships come sailing in on Christmas Day in the morning. And what was in those ships on three? نص ساعة من وسط لندن، 28 باوند نهار الأحد ساعة ما في عشقة، توصلوا على منطقة كتير أساسية تعملوها اسمها جرينتش ماركت، يلي هو انبنى سنة 1937، من أقدم الماركتس بمنطقة محمية، فيه أكثر من 48 فود ستاند. طيب وهلا أجواء العيد نهار أحد رح نفوت نكتشف جوا، كتير حلو. بجرينتش ماركت في كمان الكاتي سارك، مش الويسكي، البوت اللي وراي، كتير برد، وكل ما تمروا بنشوف حدا عم يغني على جنب الطريق. خلينا نفتش الماركت وين، نهرب شوي من الهوايات. Christ and his lady on Christmas Day. On Christmas Day, our Savior Christ and his lady on Christmas Day in the morning. Ships came sailing in, bells on earth shall ring, souls on earth will sing. Ships came sailing in, bells on earth shall ring, souls on earth will sing.
محل لفت لي نظري لانه هاي الكلمه بسمعها كثير هون، شيء اسمه فودج. نحن بنعرف شوكليت فودج ايس كريم، بس هيدا فودج اللي هو كناية عن شيء شكله مثل جاتو. كثير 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 دسم، معمول من حليب، سكر وفليفرينج. هيدي شوكليت صوت الكراميل. لقمه مش اكثر من لقمه، كان واحد عم ياكل قالب زبده على الحل. طيب واحد يدوقها لقمه. هو ستريت فود ماركت مزبوط، اكثر من 48 ستاند، بس هو اثنيك ماركت، يعني فيه كويزينز من كل بلدان العالم. روايح كتير حلوه، اجواء كتير حلوه، بس يعني للاسف لإلي في كتير اشياء فيها تون، فقررت انه نروح دغري على الديسير. شفت حدا عنده وافل مع ويبت كريم، بيليز ايس كريم، شوكليت صوص على الوجه، كتير طريه من جوا، قرشه صغيره من برا، سخنه سخنه كتير، الايس كريم عظيمه، الشوكولا. شو هالميكس؟ نايس. يلي اجى على لندن وما اكل فيش اند شيبس، مثل اللي اجى على لبنان وما اكل شاورما. فيش اند شيبس اساسيه، لقيت محل ريتنج تبعه 4.7 على 5 على جوجل مابس من اصل 1300 ريفيو، يعني لازم يكون اكلاته 10/10. بنجرب سوا. شو بتقضي معي؟ ركض من محل لمحل تناكل. يلا وماشيين عزاوية الطريق فاضية، ما كتير بالسنتر وما كتير في عجقة، بس الريحة واصلة على الطريق ومتلية الدنيا. شكلي رح نبسط بالاكل. فيش اند شيبس، مش الشقف الصغار المشقفين بقايا السمك، بس شقفة سمكة كاملة محطوطة مثل ما هي مع جلدتها. ما بعتقد بدها شرط سكينة. واو كتير سخنة، بس قرشتها ولا ألذ من هيك. طعمة السمك طعمة سمك مزبوط، قرشة غير شكل. شقفة أكبر بكتير من جوا، فيري جوسي، كتير مي تبعت مثل ما منتبهين، ما ناشفة أبدا. قرشة مثل الشيبس، وبناكل شقفة من هون. ريتنج 4.7 على 5. محل كتير كاجوال، ستريت فود، مثل كأنه محل شاورما ببيروت أو ساندويشات. استقبال عظيم، اللقمة رائعة، والأجواء كتير حلوة. أكيد فيش أند شيبس بلندن لقيت المحل المناسب.
Excellent. If you want, come round and you can. Your food is amazing. Thank you very much, sir. One very simple policy. What I give you is not to be good enough for this belly. No good for this belly, no good for you. Oh, holy night, the stars are brightly shining. It is the night of our dear Savior's birth. ساعات بتكونوا ماشيين على الطريق وبتقطعوا قدام محل تشوفوا هالقد في عجقه جوا مفول المحل في شي 30 زبون والحراره 5 يعني لازم تكون بوزه كتير مهمه اسمه Odorlicious اخذت واو ابل كرامبل فيري نايس وتحت شوكليت مع سي سولت. شو هالاختراع بيفقعوا مثل الاكسبلوزيون مثل القذيفه ما بعرف شو بدو مثل الديناميت تحت اسنان قد ما في قد ما طعمتهم قويه منه كريمي ما بتدوب كتير بسرعه منها دلعه ما فيها كتير حليب اختراعاتهم كتير لذيذه وطعمتهم كتير طيبه. هلا بتحرز الوقفه طبوزه ما بتلمع شوي مثل كيف بدي اقول مثل الكريم مثل الكاسترد وطعمتها ولا اروع من هيك كتير كتير مبسوط فيها. بس حالة عم باكل هيك جورمي بوزه. طب رح اترك لك لقمه الك اوكي ما تجي قريني من ورا الكاميرا هاي الك. الواحد هون على الريحة بينصح الروايح كتير حلوة الألوان كتير حلوة الأجواء كتير حلوة كتير حلو الجو. تفاح كتير تفاح وشقفة تركي كتير كتير صغيرة بخبزة كتير مسعة يعني ما بعرف واحد جاي لهون ياكل أكل كتير طيب بس إنه مش لدرجة يكون هالقد مش طيب. حقه 6 باوندز. واو بيكاديلي سيركس وراي شوي مثل تايم سكوير محل ما فيه هيدا السكرين الكتير كبير ضوء كتير حلو بعطيكم هيك علومية صغيرة وقفوا قدامه وخدوا صورة بيضرب وجه الليد على الوجه ضوء الليد على الوجه بيعطي لون كتير كتير حلو. خدوا كم صورة تصوروا شوي بهيدي الساحة وقطعوا بكل الشوارع اللي زينتها مبينة وراي ويلي هي بتعيشكم جو الميلاد. على الطريق حده دغري محل اسمه فورتنم اند ميسون من اهم محلات الاكل بالعالم. ان شاء الله يكون فاتح تنعمل برميل. جلد لساني على اوكي جلد لساني على السقعة كتير حلو وراي للاسف مسكر فاكيد رح ارجع غير يوم. معمولين شبابيك مثل هاي علبة الشوكولا اللي الاولاد بيفتحوها كل يوم من اول نهار ل 25. فورتنم اند ميسون
اذا ما قدرت ارجع اصور لكم اياه ضروري فوتوا على جوجل شوفوه لانه جنون. الاكل اللي جوا، الديكور اللي جوا unbelievable. شي برات الخيال، عجقة والالوان الاضوية، الخشب اللي معمرينه، الارض كيف كلها مستوفة. عم تفوت على مدينة، مش ايفنت، مدينة عيد الميلاد. انا عن جد ما بعرف شو بقول. اكتوبر فيست، كل العالم بتشرب بيرة بكبايات ازاز، موسيقى ولعانة. عملنا ستراسبور، عملنا باريس، عملنا كل الماركتس تبع المانيا، وفيني اقول لكم انه هيدا تبع لندن احلى واحد لليوم. باستا او ماك مكروني منا كتير مستوية، في عليها بريد كرومز قرشتهم لذيذة، تشيز سبيشال ميكس كتير كريمي كتير ملزق على بعضه. من بعد ما الواحد يكون مشي هالقد وتعب هالقد شرب بيرة هالقد طيبين. ايفنت روعة، اكل لذيذ، بيرة عظيمة، اجواء جنون، ما عبالي فل، عبالي ارجع بكرة، كتير مبسوط.
كل واحد منكم لازم يجي لهون. هيدا هو عيد الميلاد. فيك تاكلي معي بهالوقت. ما بعرف شو بدي اقول. من احلى كريسمس جاذرينجز اللي عملهم بحياتي. الوفات الامطار، ميات الوفات العالم، الالوان، الفايبز، الاكل، اول ان. واحد بينطر 12 شهر تيعمل هيك ايفنت و اتس ورث ات. تنين الصبح ناس واعية على الشغل، عجقت الطرقات، عجقة وين ما كان، ونحن رح نعمل سياحة، رح نكتشف لندن سوا، رح ناخذ الاوبن تور باص، بيج باص كومباني اتفقنا ممنوع تعملوا زيارة بحيلا مدينة بالعالم، ما تطلعوا عليهم، لأنه بيعملوا برمي بكل المدينة وبتكتشفوا وين لازم تروحوا وشو لازم تعملوا. كتير ساقعة، مجمد لساني، بس الطقس كتير حلو، الشمس عم تطلع، ريفلكشنز على الحيطان، على الأرض، الهواء، الريحة، لندن عم توعى ونحن كمان. إذا عم تتمشوا وشفتوا مكنة مثل هي اللي وراي، كتير مشهورة، في منها بنيويورك، انترنت ببلاش، واي فاي، وبتعمل كونكشن من مكنة لمكنة لمكنة، واغلبيتها موجودين بكل الشوارع الرئيسية، فيكم تشارجوا التليفون، تعملوا جوجل مابس، ويكون عندكم واي فاي انتوا عم تتمشوا. شو هالاختراع؟ عارفين ما يصير عنا منه ببيروت. بنحط الايرفونز، بنغطي الدينين، وبتبلش البرمة. Let's discover London. ما في برد، لا ابدا ابدا، بس البرمة كتير كتير حلو، ان شاء الله تكونوا عم تنبسطوا بالصور. بس تيحرز الجليد اللي عم حسه. فورتنام اند ميسون، امبارح عشية كنت لازم فرجيكم اياه بس كان مسكر. هلا مع انه شفافي مجمدين وبعد ما عم بعمل ما عم بقدر احكي، كثير برد برا. anyway، فورتنام اند ميسون اهم محل لواحد يشوف كل شيء اكل، جورمي، فود اند ديسكفريز، خاصة وقت الميلاد. 4 طوابق رح نعملهم واحد واحد، عجقة العالم، الاجواء شي جنون. يلا let's discover food.
جاءت مع بكره بعد ما اكلت شيء. عندهم ساندويتش اسمه ذا كريسمس ساندويتش. واو واو، قديش اروماتيك، قديش غني، سويتنس مش معقول، جوسينس تبع البورك. جورمي ساندويتش، عجقة الناس شي بيفتح القلب، عجقة العالم، الاكل كتير طيب، واحد بيقدر يقضي هون 5 ساعات. واو. كورن فليكس كوكي، كل هول كورن فليكس دارك شوكليت. منه تشش ابدا، قرشته بتعقد، شوكليت كواليتي مش معقول. Disneyland for adults of quality food. اثناعش 10. كنت عم اتمشى على الطريق وشفت ستريت فود ماركت بنص الطريق، حد بيكاديلي سيركس، حد الكنيسه، وكل العالم اللي هون واضح انه جاي من الشغل، ما حدا جاي سياحه لانه منه سبت واحد، اليوم نهار تنين، نزلوا من الشغل تياكلوا لقمه ويفلوا. في اكثر من 20 ستاند، اقل واحد عنده ناطره 30 شخص قدامه تقدر اخذ الساندويش. ethnic cuisine all around the world، بكل محلات العالم، محل واحد بس عنده برجرز. رح اكل رز vegetarian rice 1 portion رز vegetarian rice ما فيها لحمه ابدا، ب 5 باوند، ريحتها كتير حلوه، سخنه، رز مطبوخ مزبوط. قدرت اعمل هيك شيء بلبنان، بنزل من شغلي باكل لقمه على السريع وبرجع بطلع بلا ما نقعد بمطعم وننطر السيرفيس وننطر ساعتين. الجو كتير حلو، كله بزنس مان، بعتقد احسن طريقه واحد تو مينجل اراوند. انترناشونال كوزين، واو سبايسي. ساعة بتقولوا لندن بتقولوا عجقه، بس خليني افرجيكم شو يعني عجقه. هاي العجقه وراي. امبارح تجينا من المطار كلفتنا العمليه تقريبا 90 باوند قد ما كان في عجقه، اليوم عجقه قد ما بدكم، فما بنصحكم تاخذوا سياره ابدا او حتى تاكسي لانه بتقضوها عم بضيعوا وقت بالسياره. رح نمشي كثير. نكست ستوب في محل بتذكره من 3 سنين بيعمل لوبستر غير شكل، رح نروح اكل لوبستر وبرجر على الطريق. هلا الحلقه تبع لندن، خبرني انت من وين؟ انا من الكويت. من الكويت؟ نعم. وبتلحق كل الستوريز تبعك؟ كل ستوريز من تركيا، لبنان، كل مكان. ثانك يو. فانت عظيم وشيف عظيم وكلنا نحبك. يلا بعد 3 ايام بتشوف على يوتيوب احلى نقط لازم تزورها بلندن. يا بعد عمري، مشكور مشكور. جوسي باتي مطبوخة ميديوم، حمرا من جوا، خبزتها كتير طرية. جيت لهون ب 2015 وما انبسطت، اليوم عم برجع عيدها. الخبزة قطرة، كان فيها خسة وحدة اللي وقتها كانت معبية خس، اللحمة بيور بيف سميكة كتير and very juicy. في كتير ناس اليوم عم بتزيد تصير فيجن، وكمان صارت على الموضة. طلبت الفيجن برجر، خبزته اساسا على الايد اسمك شوي، يعني ما فيها حليب، كتير فيها خضرة. مش عاطل ابدا.
ما بسميه برجر، ما فيه طعمة اللحمة، ما فيه التكشر تبع اللحمة، بس فيه قرشة لذيذة، فليفرز لذيذين. as a vegan sandwich كتير حبيته. برجر اند لوبستر هو داينر، اجواءه كتير حلوين. توصلوا لهون تدفعوا 70 باوند وبتاخذوا كل شيء، 5 ستارترز وفي لوبستر رول، فول لوبستر اند برجر. اسمه برجر اند لوبستر. لوبستر رول هو شقف لوبستر بخبزه مقصوصه من فوق وجوا محشيه على الاخر، كتير فيها زبده من برا، كتير لذيذه. خبزه سخنه، لوبستر مسعين، رائعة. البرجرز ليكوا قد سميك، very juicy, cooked medium. That's a very good burger. من اطيب اشياء الانسان في ياكلها هي قلبه لللوبستر، جوسي ومستوي مظبوط. فرد شقفه معقول يعني على القليل مره واحد بالحياه لازم ياكل هيك شيء. جيت لهون تقريبا من 4 سنين وبتذكر انه كان الاكل منيح بس مش كتير عظيم. اليوم كتير انبسطت، الجو حلو، الموسيقى حلوه، الديكور حلو، الاكل طيب، الصحون كتير لودد، فيري جينيروس، اللوبستر ميت كتير جوسي، البرجر عظيمه، والسيرفيس توب نوتش، كتير حلو and good value for money. next stop دسير. شو رايكم شي اكلير غير شكل؟ very nice. والحلو ما بيعلق، منه ملبد، عجينته كتير دقيقة، والكراكنان على الوجه فوق اشياء عظيمة. الفرق بيناتهم انه الشو عليه اللاير اللي اسمها كراكنان اللي هي بتقرش جوا محشي حشي توتال كراميل، هاي اند فرنش كواليتي من لندن. اسمه مات الشو. باد تاي هو الصحن الوطني بتايلاند، مثل الحمص عنا ومثل الكبة نية، فأكيد رح أطلب هيدا الشيء اللي هو رايس نودلز، شريمب، عصرة حامض على الوجه، sweet sour and it's very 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 good. ها 10 باوند. اسمه محل روزاز كافيه، منه كافيه ما في قهوة. جابانيز تشيز كيك او يسموه كمان جيجلي كيك اللي هو بيهز هز، طعم الجبنه مظبوط 100%، بيهز. اسمه محل كوفا اللي هو اوثنتيك جابانيز بيستري. فيري نايس، منه سويت ابدا، كثير غني، منه دلع مثل التشيز كيك الامريكاني، ضروري تجربوه.
بيك كوكيز وهيك مكتوب على الباب. من برا محمصين، من جوا كتير طرايا، بيعطوكم اياهم شوي سخنين، الشوكولا من جوا عم يدوب. هو الشوكولا عم يدوب وهن بيدوبوا. دارك شوكليت، نكزة ملح بالاخر، الروعة من الروعات. ولا بيقرشوا مثل البسكوي ولا كتير محمصين، طراية لدرجة مثل شوكولات فودج. أهم كوكيز بالعالم اسمه لوفان بنيويورك، وهيدا بيجي نمبر 2 أكيد. one of the world's best 100%. رائع. Wet wipes please. ما في Wet wipes. ما في. بعد شوي بس نخلص. رائع. رح اقدش اصابيعي. شارع الشوبينج، الزينة الحلوة، البوبز والحياة بالليل اسمه كارنبي ستريت. عم نتمشى فيه. ريجن ستريت احلى شارع مزين وقت العيد الميلاد، معروف بالشوبينج، كل محلات كل البراندز بالعالم موجوده هون، وباخره في بيكاديلي سيركس محل ما في الاضويه وهي الساحه اللي بضل عليها عجقه. تمشايه روحه رجعه بالليل، عجقه كتير بس اجواء كتير حلوه. هامليس عم نحكي غير ليفل محل العاب ما نكون شايفين مثله بالعالم. تقريبا كل الالعاب مفتوحين، اللي بيشتغلوا هون بيلعبوا كل نهار وبحمسوكم تشتروا العاب. في كل شيء، شوي غالي بس في كل شيء، يعني الكبير بيستحلوا بيطلع باله يشتري. شو حلو هالباص؟ تخيلوا بلبنان حدا ياخد باص هيك ما عندنا بابليك ترانسبورتيشن ويعمل فيه كافيه، بيعمل قهوه عربيه وبضيف حمص. فكره. وبيبرم ببيروت وبياخد الناس من جبال على بيروت ويمكن بكفي على صيدا. يلي ما بيعرف لندن بيعرف هارتس. هارتس شغله كتير مهمه واساسيه بلندن، واحد من اهم الشوبينج مولز بالعالم. ما رح نعمل شوبينج بس اللي بيهمني هو الفود كورت تبعه، رح نفوت نشوف شو عندهم اكل. باتشي اللبناني موجود جوا، تعالوا معي.
امبرسيف. شكلي شوي غريب لقط الكاميرا وعم بحكي عليها هون، عم بحكي فيها هون، بس امبرسيف. الارض، السقف، الستاندات، الناس شو لابسين، الاجواء، الاكل، الضوء، الروايح، امبرسيف. يعني ما عم بعرف وقف. خلينا نكفي البرمه. بتذكر من تقريبا 5 سنين جيت لهون اكلت دوك راب كثير طيب، لقيته بالبراد. رح اخذ دوك راب واطلع اكله شوي هيك على رواق برا تقدر صرخ اخبركم قديش طيب. دوك راب محشي دوغ، هويزن صوص، نكزة سويت، رائع رائع رائع. تنقيتي اجت محلها. بس عندي سيربريز كمان. القنينة لونها مش اسود، المي لونها اسود. اسمها BLK بلاك ووتر. ما فيها غاز، ما فيها شيء، مي عادية. طعمتها مي عادي. على الموضة كاتب عليها، كاتب عنها ارتكل من شي 3 سنين. اذا لقيتوها دقوها، ما فيها شيء، فيها الكترولايت بتفيد الصحة، ما بعرف شو. بيقولوا اتس ذا فيوتشر اوف ووتر. بس لونها اسود، مي، طعمتها عادي. حقها 3 باوند ونص، $5. رح اشربها على رواق من هلا لاخر السفرة. يلي خلاني اجي لهون هي هيدي، شكلها كتير حلو، خارج انستغرام، صورتها مهضومه. اللي خلاني اجي لهون انه هيدا المحل هو تشاينيز، بس ما خصه ابدا بالتشاينيز، ان كونفنشنال، كتير مودرن، الديكور تبعه شوي نيويورك، ومتلدين على السوشيال ميديا باغلبيه التوب 100 ليست. روعه، تفقع تحت التم وتطلع كل الفليفرز تبعها. روعه. واو رائع. شديت على حالي ما اتحمس كتير جوا، بس مش معقول شو طيب، مش معقول شو طيب. كنت عم بكتب ريفيو، كتبت شغله انه اذا في اطيب 10 اشياء اكلتها بحياتي، البسرامي اجرول وحده منهم. unbelievable. اسمه كندا يارد، وانا بحب كتير الرامن نودلز. على جوجل مابس مشهور، كيف ما فتشت لقيته. عنده رامن، اجواء كتير حلوه، المطبخ مفتوح قدامكم، الكراسي الطاولات الناس تيجي تقعد مع بعضها، وما في شيء اكثر من هيك بحط لي ضحك على وجهي باخر نهار كتير طويل. مطرطش وما بنسأل. يلي مش اكل رامن وما بحب الرامن كتير مروح عليه. unconventional، اول مره بشوفها على المنيو، هي بلاك ترافل رامن، ريحتهم متلية الدنيا. وطعمتهم تاخد عاد. كتير كتير بحب النودلز، عن جد كتير بحب الرامن. بتخانق انا وياهم، ما بعرف شو عم بعمل. رائع الاكسبيرينس، رائع. كان نهار عظيم. تاني نهار بلندن، امبارح النهار الاول فيكم تحضروه هون تحت، اللينك موجود، كتير حلو. تاني نهار عملت اكتر اكتشافات، ستريت فود ماركتس كمان، الشوارع، الزينه، عيد الميلاد، رائع.
ثالث نهار بلندن، صرنا اكلين تقريبا بشي 20 محل، صرت بارم 4-5 ماركتس، بس بعد بينعمل شهر بلندن ما بنشبع. اليوم رايحين على البورو ماركت، بورو ماركت من اقدم الماركتس بلندن، صار له تقريبا من بيقولوا من ال 12 سنشري والبنايات من 1800 وشوي. اشهر شيء بالاكل من العالم كله بيجوا على البورو ماركت، انسبيريشن لكل العالم يلي بتحب الستريت فود. سو الاكل فكرته اجت من البورو ماركت. هي بتسوق، انا بصور وبنقلع على البورو ماركت. يلا سوقي يعني ساقة مظبوط. يلا ماشيين. ، 38 دقيقة وبتوصلوا على البورو ماركت. بنايات قديمة كتير رواق، بيفتحوا الساعة 10 الصبح، وهلا بعدنا واصلين رح نكتشف. يعني ما بعرف اذا كل شيء رح استحليه رح اكله، بس بلشت البرمه من هلا الساعة 10 الصبح وعم باكل سولتد بيف بيجل، بيكلز، شقفتين خيار كتير كبار او كبيس، ماسترد، ريد كابج، واللحمه المدخنه المملحه المخزقه والبولد بيف. مالحه مظبوط. خبزة ناشفة، اللحمة ناشفة. اوكي هات عنده شي تاني. سخنة بعدها كتير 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 فريش، جبنة وزيتون. مع شي صحن لبنة وزيت زيتون رائع رائع رائع. وتشادر تشيز بقلبها بتعطيها اسيدتي كتير قوية، عجينة مخمرة مظبوط، مرشوش جبنة على الوجه. ما بدها غير لبنة لبنة لبنة. ب 3 باوند بتنقوا وحده من كل الموجودين وبتاكلوا سي فود. انتوا عم تمشوا. احط معلقه، احط لها شويه كوكتيل صوص، واتسلى فيها. كتير طيبين. Very fresh.
بوتيتو فرايز. قديش فتش عليهم؟ ما حدا سألين. 10 الصبح 9 الصبح كل العالم عم تاكل كل شيء، في ناس عم تاكل برجرز، في ناس عم تاكل مثلي سويت بوتيتو فرايز. ما عبالي وقف، شيء كتير طيب، شيء كتير طيب. جابانيز رايس بول، رز تحت شوي مثل البوكي بس ما فيه ابدا صوص، ما فيه سويتنس. رز زيت الرز بيستعملوا بالسوشي ملبد، كتير بحبه. الكولي فلاور مثل الساندويتش اللي بناكله عنا بلبنان، زيت الطعمه، شوية جينجر، شوية خضرة، خفيف نظيف، فيجيتيريان وهيلثي. تنغير شوي عن البيف وصوت البيف وكل شيء لحمة أكلته. ساعات اللي بتكونوا قاطعين بالماركت وبتشوفوا ارما بتقول انا شورت ليستد لاحسن فيش اند شيبس بالمنطقه وعنده محل واحد هو هون، مش معقول ما توقفوا عليه. شيبس كتير كبار، شوية كاتشب، شقفة كود فيش بعتقد تقلى شي 700 جرام، بلا شوكة بلا شي، قصيتها بالنص، شكلها فيري جوسي من جوا، ميتها عم تكب لبرا، مقلية مثل ما هي مع جلدتها. بطري فاتي اويلي جوسي من جوا، بدنا نكزة صوص بس طيبين كتير. شورت ليستد واضح، بس خبركم سر صغير تبع قبل امبارح اطيب بكتير. في شقفة عجانة اسمها جرين ماركت، ما بعرف اذا فيجيتابلز او هيك شيء. فكرت بقضي نهار بس طلع ما بقضي نهار. حلو مرتاح بس يعني رحنا على محلات حلوه كمان. البورو ماركت كل السنه ماركت كتير مهم وقت العيد، لانه في شي 50 واحد بلندن واقرب بكتير من 40 دقيقه مشي، يمكن من هيك ما تحمست كتير، والاكل ما كان كتير عظيم. لازم خلص بديسير براوني ارتيزانال فودز هوم ميد، اشي بتعلق اوفر كوكت، ورايح اتحلى شي محل تاني. براونيز مرتي 1000 مرة احسن. اذا في كونسبت، اذا في فرانشايز بحبها كتير هي بري، او هون بسموها بريت. بحبه كتير ليش؟ لانه اخذ الفاست فود سيستم لمحل تاني، بتفوتوا لعنده بتحسوا حالكم عم تاكلوا شيء كتير هيلثي، مع انه كل الساندويشات اكيد فيها خبز واكيد فيها اختراعات غريبه عجيبه. عم بطلع على انجريدينتس على الساندويتش في اكثر من 30 انجريدينت. اني بري هو كونسبت كتير حلو، من اول ما تفوتوا كل شيء فريش اند ميد ان ستور، كله بينعمل اليوم بالمحل وبعد بساعتين بيرجعوا بكبون. في ساندويتشز، في فيجي ساندويتشز، لحمه، في كبايات فيهم فروتس، في درينكس، بتحسوا حالكم عم تاكلوا كل شيء هيلثي، كانكم رحتوا على محل الخضره او حدا من البيت عمل لكم ساندويتش. بتطلعوا تحت بتشوفوا تشيبس، بتطلعوا وراكم بتشوفوا شوكولا، بتطلعوا على جنب بتشوفوا شيء فور فيجيتيريانز فور فيجن، وحتى عندهم قهوه بريتا مانجي. مع انه فرانشايز وكل 100 متر في واحد، اذا ما انكم زايرينه لازم تكتشفوا شو هالكونسبت اللي بياخذ العقل. كله ريدي تو جو،
ما فيه برجرز، ما فيه لحمه مقليه، وكل ما سافر بحيلا بلد بالعالم بحب وقف لعنده. بفرنسا لفتره كتير طويله كان عندهم راب اسمه ذا ليبانيز تشيكن راب، قهوه وبرجع على سنتر اوف لندن. بلندن تشاينا تاون قصة كتير كبيرة، أشهر من أن تعرف. نعمل برمي جوا. ما كان على الليسته، بكل الليسته اللي حضرتها ببيروت ما كان على الليسته، بس طلع على بالي شقفة لحمه واحد. اثنين كنت عايز اقعد من بعد مشي ساعتين على بكره، احتريت 3 ايام مشي و20,000 فشخه كل يوم، تعبت. anyway سوفيز اكتشفته هلا على حد بيكاديلي سيركس، كثير لذيذ المحل، لحمته كثير طيبه، قعدته بتعقد، الديكور كثير حلو، much more than an experience ما يكون مطعم. كثير انبسطت بالاكل، رح مبين وراي. اذا جيتوا لهون فشخه 50 متر من بيكاديلي سيركس لازم تفوت لعنده، اسمه سوفيز. الماري كريم او السوفت سيرف، اسمها سوفت سيرف اكشلي، بس مش المكنه الكبيره اللي احنا بنعرفها اللي بينزلها وبيكبسها، بالعكس هيدي كبس، يعني بحط شقف بوظه بيخلطهم وبيكبسهم وبيضغطهم بقلب كورنيه، يعني عم تاكلوا بوظه عاديه بس معموله شوي مثل الكريم. يلي شهر هذا المحل وخليني اجي لهون هي هيدي يلي معموله مع كوتن كاندي، ما في حدا ما وقفنا على الطريق وضحك وقال واو، جبنا له شي 10 زبونات. انستغرامبل، هيدا اللي قوي هذا المحل، يلي قدر خلق شيء خرج انستغرام ذكي. بتذكر اني جيت لهون من 5 سنين، من 2014، اكلت برجر كتير طيب عند اونست برجر، طلع عمالي ارجع اجرب، قطع فتره كتير طويله، خبزه كتير طريه، اللحمه كتير سميكه، هلا حقه 11 باوند يعني $15. بعده مثل ما هو واحسن. رجعت قريت الريفيو، بتذكر اني كتبت انه كتير طري، كتير جوسي، خبزته بتعقد، لحمته عظيمه، فول فليدج، ما في ابدا شي بيعلق، جريت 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 كواليتي.
اسمه اونست برجر، من اهم 5 برجر بلندن. يس بعده مثل ما هو. عشان بدي اوقف. على انستغرام خبايه مستحيه قاعده هونيك، وقالت لي انا عندي محل بيعمل دليفري بوظه لبنانيه اسمه فستق بلندن. فقلت لها ليش لا بندوق. فوصل لي 4 علب بوظه كثير مسقعين بكيس ابيض كثير حلو. نحن واقفين بنص الطريق، ناس عم تتفرج علينا، هلا بنعزم الجميع وبنضيفهم. فيلا ليتس ستارت. شو عندنا بعد؟ فيري نايس. يعني كأني رحت على سفرة على لبنان ورجعت. زيت الطعمة يعني الروز مثل ما بناكلها بلبنان. في كتير ingredients من لبنان actually، هي it's authentic يعني the way it's done. قشطة مع ريتش اروماز كتير كتير فليفرفول. فيها مغلي، مسكة، فيها سحلب، فيها مزهر. يعني هي it's the real Lebanese. لبنانيز تالنت بكل فخر بلندن. البراند اسمها فستق، لبنانية 100%. هيدا كارن مبسوط قد الدنيا وكتير مبسوط اني عم دوقهم. فحتى لو برد اجواء كتير حلوه. بوظه تفضلوا، بوظه لبنانية ما حدا بده. قشطة مع فستق. كتير حبيت طعمتها اكيد، بس كتير حبيت ريحتها، كتير حبيت الافتر نوت تبعها. يعني بتترك طعمه بالتم، بتضل هيك شي دقيقة وبتزقزق سقف الحلق واللسان. فيها مسكة، فيها مزهر. قرشة الفستق الكتير فريش 100% لبنانية. فيري براود عن جد. باكجينج توب، طعمة توب. فيري براود. عنا صفوف، أول مرة باكل بوظة على صفوف، لونها أصفر كتير حلو. عنا دبس الخروب، وعنا تمر. بوظة بالنص مع قرشة العسملية واللفة مثل العش العصفور بسمون. شوية قطر بالنص، رائعة. هول بيربحوا اوورد. إذا حدا من هون من لندن من فوديز شايفنا ربحوا اوورد عندكم بلندن. تايم اوت ماجازين توب 10 ديزرتس تستاهل. خبرية بتقول انه يوسف بعت لي مساج على انستغرام، هو بيلحق بشوف كل الصور من كتير زمان، وقال لي لازم نتعشى سوا. كتير كتير مبسوط فيك وميرسي كتير على هالعزيمة. بحضر كل الفيديوز؟ انا بحضر كل الفيديوز تبعك وانا كمان بشكرك انه عملت وقت انه تشوفك هالسفرة، لانه هيدي صدفة حلوة كتير، وكنت فاكر انه ما راح يصير يعني مجال، بس كتير فرحت من صار لي مجال. الثالث ليلة بلندن، وهيدي هي الاجواء لقمتنا بتجمعنا وين ما كنا بالعالم. ابسولوتلي. رح نتعشى اليوم بريستوران اسمه هاكاسان. كتير عتمة، ما في غير هيدا الضوء وبس. فرح جرب قد ما بقدر صور. يوسف عن جديد ميرسي. رح نتعشى سوا بهذا المطعم كتير مهم، وورلد وايد كتير مشهور، تقريبا عنده شي 10 ديستنيشنز بالعالم. كانتونيز كوزين، فاين داينينج، والضوء. نحن والضوء اليوم. بدك واحد تاني؟ بس فرح نجرب نصوركم قد ما بنقدر من الاكسبيرينس، ونقضي سهره سوا نتعرف على بعضنا. ووعدني صيفيه الجاي مثل ما هو عم بيهتم فيي بلندن، اخذوا على لبنان وعرفوا على كيكور وام بشير وكل الناس بتضيع بلبنان، إن شاء الله. لانه مغروم بلبنان، صاروا من الثمانينات ما اجى على لبنان. مش معقول شو طيب، مش معقول. الدك شو طيب، الرز ريحته شو طيبه، السحول برزنتيشن. انا بعدني راجع من جنيف، تسيفونغ عنده ستار ميشلان، ما بيستاهلها ابدا. وهيدا ما عنده. هاكاسان رائعه الاكسبيرينس، توب نوتش.
ختامه همس. اكسلنت شوكليت توب نوتش. وعيدها لكارينا فعيدناها هلا، عيدها اليوم عيدناه سوا. يوسف اجين ثانك يو. كلها الي هيك بيخلص النهار. هاكاسان was the best choice ever. هاكاسان ضروري انتوا جايين على لندن. جود مورنينج لندن. اخر نهار، رابع نهار اليوم. رح خلص قد ما بقدر لانه الطياره الساعه 10 بالليل. بعمل تشيك اوت من الاوتيل ومنقلع. بعد عندي كم وقفه اهمهم M&M's، ستريت فود ماركت اكيد، بعد ترويقه. بدي ارجع اكل كوكيز لان كثير حبيتهم امبارح. بس قبل ما نقلع نهار خليني اخبركم، خليني افرجيكم باي اوتيل كنت قاعد وقديش كانت مهمه الترويقه اللي كنت عم نبسط فيها كل يوم على بكره. داي 4 ان لندن ببلش هلا. Welcome to the pie room. Here we make a lot of the pies, more than 250 pies that we make per day. And we always crafting different pies. That, like today especially we have the Wellington, which is for the Welly Wednesday. And we open from Monday to Friday if you want the takeaway to go. حلو الاوتيل وترويقه الاوتيل كثير طيبه. 4 ايام جربت كل شيء على المنيو. طيب اليوم رح نمشي سبيشال اديشن دونت نبلش النهار. كله ماشي بمنطقة سوهو. ما خبرتكم بعد انه بتقضوا نص وقتكم ضياعة وقت على الطريق بالتاكسي وبتدفعوا كثير مصاري على الفاضي. فشو بدكم بهالشغلة؟ معي اقل من 12 ساعة، اقل بكثير من 12 ساعة قبل ما اوصل على المطار. من هلا لوقتها كم وقفة بقدر اعمل؟ تشالنج ببلش. يلا ركض. من 5 سنين كنت بالبرتغال وبتذكر اكلت هيدا الشيء يلي هو كتير طيب، اسمه باستيل دي ناتا، معمول شوي من كاسترد، فيه بيض اكيد وقرشه من برا مثل الكرواسون. بتذكر قد كانت طيبه وبعدها كتير طيبه. ليش وقفت هون على الطريق؟ لانه كيف ما نبرم كتير على الموضه للباستيل دي ناتا، اسمه كافيه دي ناتا وعنده لقمه ولا اطيب من هيك. من برا قرشه مثل الكرواسون بات فويتي، ومن جوا فيري ريتش فيري سويت. رائعه رائعه. شكله طري، سبيشال اديشن، sugar on top, peeled oranges, candied oranges. جوا كاسترد كريم، والعجينه تبعه مثل ما مبين لهلا هي شوي طريه مثل البانيتوني اللي هو كثير مشهور، كيك ايطالياني مشهور بعيد الميلاد. اكثر جاتو من دونات، بانيتوني، كاسترد جوا منه سويت ابدا، يلي بيعطي الحلاوه او السويتنس هي السكر اللي فوق. الاورنجز بيعطيه هيك جورمي فيل، فيري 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 نايس. قطعت قبل عن كاستاون،
ما حبيت كتير دونتس تبعه، كتير محسن او هيدا سبيشال اديشن رائعه. فيري نايس. هوا من جوا منه ملبد، من اطيب الدونتس اللي اكلتهم هالسفره. اسمه كاتر اند سكويتش. عنده شيء شكله كتير حلو يلي هو جينجر بريد بسكت. بسكت من فوق، بسكت من تحت، 3-4 اشياء بالنص، وهيدا البونام البسكويت المهضوم فوق. عم عسل شوي، طريه كتير. وبتستذوقوا طعمة العيد. جينجر بس كتير زبدة. هاكل بس بسكويت اللي ما بيقروش. not worth it. فقسني. هامينج بيرد عنده كيكس، عنده كب كيكس، بس عنده كيك لفت لي نظري على السوشيال ميديا ملون كتير. هل طعمته مثل شكله؟ واو. رينبو كيك، 5 الوان، السكر بالنص، كتير جوسي، منه ناشف ابدا، قطعة كتير كبيرة، 5 باوند. كاتو طيب. Very nice. ما عبالي وقف. Very nice. بعرف انه اكلت سكر كتير بس ما قدرت ما ارجع اوقف عن كريم. هيدا الكوكي تبع امبارح يلي سخن ودايب من جوا ضروري ارجع اطلبه حتى. وصلنا عن كريم عن جديد. عم نحكي عن شيء هالقد طري، هالقد طري. ما بعرف اذا تسمى كوكي. شوي سخنه، دايبه من جوا، قرش صغيره من برا. فارجع عيد شو قلت امبارح، هي دايبه وبتدوب. واو. بتعلي على الارض شي متر قد ما طيبه، مش مسموح. دقيقه بعد في وحده، ما بعرف شو بدي اقول. ما بعرف شو بدي اقول. It's a creation out of this world. اختراع بعتقد الارض ما شايفه هيك شيء مثله قبل. اللي اسمه خامون يباركو. في منه سناك، لقمه بتمشى على الطريق من هون على وقفة اللي بعدها. اجمالا هول فاين دايننج، بيتاكلوا بمطعم، ما كتير في منهم بكل بلدان العالم، صعب واحد ينقلهم. وهيك يكون في سناك بنمشي. والتقيت بحدا من اصحابي بعرفه من كتير زمان. شو عم تعمل هون؟ روح. فيري جود. انا كمان. العالم شو صغير. بيكون واحد قاعد على التروتوار بيلتقى بحدا لبناني بيعرفه كثير منيح. العالم شو صغير. anyway كنا عم نكفي خبركم عن الخامون ايباريكو يلي هي ميكس حقها 5 باوند. تشتروها بتمشوا فيها فات اول ذا واي، لحمه خنزير كثير ثقيله بس كثير طيبه وكثير مبهره. اتجاهي هيك اخر الطريق طالع على برجر.
كتير بحب هالمحل. طلعوا كرم البطاطا. البرجر من اهم ما يكون، صخبارم عليه ب8 بلدان بالعالم، 8. زيت الطعمه، زيت الفليفر، وكل ما سافر فايف جايز اون ذا ليست. مجعلك، الومنيوم لفته، الجبنه دايبه مزبوط، الانجريدينتس انتم بتنقون شو ما بدكم، وعنده زيت السعر بكل بلدان العالم. اطيب شيء فيه لحمه قديش جوسي، قديش فاتي، وساعات التكتشو كلهم بيدوبوا على بعضهم وكلهم بيلزقوا على السنين من الخبزه لجوا. واو واو واو، سخنه سخنه، دايبه، الجبنه، اللحمه جوسي، الزيت اللي عم بكب من مكان، وقرشه البيكلز والبندوره، الشغلتين الوحيدين اللي هن مسقعين جوا. فايف جايز كتير مشهور بالبيناتس، مشهور بالفرايز، وبكمية الفرايز اللي بكبوهم بقلب الصحن. نسوا كل شيء، اطلبوا البرجر وانبسطوا فيه لأنه رائع. M&M، في حدا ما بيعرف M&M؟ عندهم محل اسمه M&M's World، من أكبر M&M شوبس بالعالم، عم نحكي ألوفات الأمتار. بنفوت بنكتشفوا سوا M&M's World، يلا لجوا. أربع طوابق فول فليدج M&M، كل شيء بتخيلوه مطبوع. إذا بتحبوا البراند لازم تجوا لهون. مع احترامي للكل، ما بعتقد حدا بيعرف يعمل ماكارون اكثر من بيير إرمي. فت على بيير إرمي مع انه فرنساوي، بس عندهم سبيشال اديشن لكريسماس يلي هن كيل هول، لونهم كثير مهضوم ومشرخط عليهم من فوق فبينعرفوا. بيناتهم بينيون دو سيدر، بيناتهم مارون بلي نوار، اورانج دو نويل، شوكولات يوزو، جاردان دون لي بان. في اشياء منيحه. anyway طلبت 4، رح نفتح وندوق. المكرون يلي شكله مزبوط، ما بيخفص حتى لو كبستوا عليه، معمول بطريقة كتير مزبوطة. سبتك تشو قرش صغير من برا، كتير طري من جوا، وبتحسوا بالفليفر. بيتر اورنج رائع. سيدر باينز بيرجع هيك بدوب مثل الكريم تحت السنين. بيير إرمي شغلة كتير كبيرة، أهم ماكارون بالعالم بدون منازع. واو، بدوب مثل الزبدة، بيفقعوا فليفرز، ما فيه زبدة كتير، سكره مزبوط. هالقد بتمشي الحياة بسرعة بلندن. 4 أيام بعقده، أكثر من 40 وقفة، غير البرامات السياحية، مشوار بياخد العقل. إن شاء الله تكونوا انبسطتوا فيه. نلتقى سوا بالحلقة الجاية، أو بلبنان أو ببلد تاني.